بال Wildpark Saarbrücken. هي الحلقة الثانية. هي لاحقينا العيائل. هاي نورة وهي أنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واقفين هاي كلياتهم. بابا هاي 50 سنت. طيب معلش معلش بابا، هاي العائلة كلها. هاي هون الكبار، هاي هون. بابا عندنا 50 سنت. يلا عندنا 50. وين نورة بتحط ال50 عشان طعميهم. يلا لفي، يلا كمان لفي، كمان لفي، كمان خلاص كمان. خلاص. هاي طلع، هاي اعطيهم هي بايدك. لا. اعطيهم بايدك، ها انا بعطيهم، انا بعطيهم بايدي. ها هاي هيك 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 هيك. اوه اوه. اعطيه كمان، ها شوف انا هات هات، شوف ثاني ثاني، شوف شوف شوف. يا هاي بايدي واعطيني. طيب امسك امسك، صوريني، صوري هون، صوري هون. خزن. صوري كرسي. ايوه ها. هاي بابا. طعمي كمان هون، استنى. هاي ها. تعال تعال تعال. الصغير. تعال هون هون هون. بابا بابا بدي اعطي الصغيرة. هون هون هون، تعال هون. تعال اعطيها، صوري. وينها؟ صوري هون هون هون، تعال بسرعة. صوري هون، صوري هون. عم تصوري؟ ركزي ركزي. يا اختي. ركزي ركزي ركزي. ركزتي؟ ها. ها؟ يا صور baby. baby ايل، baby ايل، baby. هذا بشمشم. baby ايل. اعطيني بس شوف زي ثواني شوي. baby. الصغير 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 الصغير، هاي هون بس. ايوه هيك. هاي Damwild، هاي هون، هاي هيك. هلا ها، هلا في الاكل. هربوا منه ليش؟ شو عملهم؟ لا اللي بده يطعميهم. Ja. Okay. منطقة غابات جميلة جدا هون فعلا. فيها شو؟ يلا بابا. هاي نورة، هاي أنا. السلام عليكم يا جميل. بصراحة صار له 82 سنة من سنة 80 Jahre Wildpark, seit 1929. Wir haben hier Eulenweg, Ziegenweg und Luchsweg. Ja? هاي هون. Okay.